حبيبي merci beaucoup Iconic، واحد la plateforme اللي نبغيها بزاف ومرحبا بيا عندكم. مور رمضان راني préparation، رحنا préparation فيلم سينما ان شاء الله. رحنا نوجدوا تاني رمضان باذن الله. sinon خدمة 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 خويا، والله لا خدمه. رحنا نوجدوا، رحنا نكتبوا، رحنا نجربوا نمدوا حاجة شابه. surtout انا c'est غادي تكون la première fois تاعي في فيلم سينما، alors ماذا بيا نمد حاجة اللي بزاف شابه للناس اللي يبغونا pour de vrai. واش نفضل ندير؟ هذه واعرة هذه واعرة هذه واعره. شوف والله انا j'aime bien tout ce qui est artistique، ونخدم في des projets اللي هما تابعين l'artistique. نخلوها هنا. Ah oui، لا ندير الدور اللي في خاطري ومازال ما جاش. والله pour le moment زعما الادوار اللي كانوا في خاطري درتهم، mais دروك راه في خاطري يجي projet اللي نعيش فيه expérience في شخصية جديدة اللي ما لعبتهاش من قبل. alors ماذا بيا تكون proposition من عند اي مخرج ويشوفني في صوره واحدة اخرى من غير الشيء اللي خدمتها قبل. Est-ce que الشهرة مليحه؟ الشهرة مليحة وماشي مليحه. الشهرة مليحة تخليك تتلاقى بناس يحبوك بلا ما يعرفوك pour de vrai، زعما يتفرجوك ويكون كاين واحد l'amour متبادل بينك وبين public. والشهرة ماشي مليحة ثاني، تنقص لك واحد شوية تاع la liberté، تولي انسان responsable على اي كلمة تقولها، تولي تعس روحك وما تقدرش تروح كاع البلايص. Sinon شهره في بلادنا مازال ما عندناش شهره كبيرة احنا في البلاد. زعما الصراحة احنا ما عندناش star system، mais عندنا responsabilité كبيره. Sinon شهره مليحة وماشي مليحة في نفس الوقت. والله لا احساس جميل كيما كانت هذه الخطرة red carpet pour de vrai. الفنان يعيش لهذا الشيء. شوفوا احنا نديروا واحد الحاجة اللي نبغوها، mais راح نتقاسموها مع الناس. Alors ماذا بينا même الناس اللي نتلاقاوهم برا يفرحوا بينا كيما حنايا نفرحوا كي نمدوا لهم حوايج شابين. والله c'est ça. Sinon كان شعور بزاف شباب. Pense pas انا يجي نهار وين نحبس التمثيل حبيبي، قسما بالله. انا التمثيل نبغيه بزاف، mais المهنة اللي نديرها بالك نعاود نولي ال métier اللي بديت فيه. انا بديت je suis un radiologue، خدمت في hôpital privé في سكانر، نعاود نولي المهنة تاعي، mais je pense pas نحبس التمثيل. انا التمثيل يتمشى في الدم، انا نبغي tout ce qui est artistique حبيبي. والله الدنيا علمتني نصبر، علمتني اي حاجة بديتها نكملها، علمتني كي نبغي حاجة نركز فيها هي بالذات، فاهم؟ ما تخلي حتى حاجة تبعدك على الاهداف تاوعك pour de vrai. علمتني نكون انسان مليح مع اي واحد كيما بغى يكون. وان شاء الله نخلو مورانا غير صوالح شابين. C'est ça، هذا ما كان. Sinon ما غادي ندو معنا والو في هذه الدنيا، mais ماذا بيا نكون exemple شباب في هذه الحياه، هذا ما كان. نحبكم بزاف، عندي جمهور شباب انا صراحه. نبغيكم تسناونا ان شاء الله في اعمال، قعدوا دعمونا كيما كل خطره، وان شاء الله حنا ثاني نكونوا في حسن الظن. نحبكم بزاف، نحبكم.